السلام عليكم، معكم منى فلوغ. السلام متتبعين ديالي، غبرت عليكم هذه مده تنقلب على الجديد وبدلت المحتوى، باقا في المحتوى ديال الملابس ولكن بدلت المحتوى دابا للشقق والفيلات والاراضي. اللي عنده شي ارض البيع او شي شقق الكراء والشراء والرهينه مرحبا، وراه موجودين عندي الفيلات والديور، مرحبا بكم. راه عندي الرابط حتى ديال تيك توك، مرحبا، غنحط لكم في صندوق الوصف. المهم هذه ارض فيها 1000 متر، فيها فيلا la piscine ومحفور فيها البير، titre foncier يعني مسجله ومحفظه. الثمن ديالها 150 مليون، قابله للتفاوض، كلها مشمشه، ال finition ديالها جد راقي، زوينة، جات قريبه للشاطئ سيدي رحال، قريبه للبحر، يعني حاجة مليحة زوينة. مرحبا بكم. déjà كنت نحط لكم بحال هادشي ومازال ان شاء الله عندي الجديد، عندي ما يتشاف. مرحبا بكم في القناة ديالي، ديما انتظروا مني الجديد. واللي بغى يدخل عندي التيك توك مرحبا به، راه كل نهار كنحط ديور، رهينات، ارض، كرا، اي حاجة مرحبا بكم متتبعين ديالي، وشكرا لكم بزاف.